السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبائي في قناة أرابيك. النهاردة هعمل معاكم كيك البلح بالصوص. تطلع لي بالنتيجة دي بالشكل ده ولا أروع ولا أجمل. هنحتاج لها طبعا سكر بني، السكر العادي. واعملوا سكر بني ازاي؟ بالطريقة اللي احنا هنعملها دلوقتي. هنبقى طبقين كده سكر بني، 3/4 كوب كوب و3/4 كوب و2 كوب دقيق وفانيليا و2 حبة بيض. وعندي طبق بلح، وعندي قطعة زبدة، وعندي كريمة، كوب كريمة، أو ممكن تستبدليه بكوب حليب عادي، ينفع الكريمة أو الحليب. الميكانيزم ازاي؟ طبعا عشان نحول السكر الأبيض إلى سكر بني طريقة سهلة. العسل الأسود كده هحط منه على السكر الأبيض على كل طبق. طبعا دي 3/4 كوب سكر، هنحتاج 3/4 كوب للصوص و3/4 كوب للكيك. بس على كل طبق بالطريقة دي، وهنخلطهم كويس بالطريقة دي بالشكل ده. نمزجهم جيدا كده، ونفس النظام في الطبق التاني، عشان زي ما قلنا هناخد واحد للصوص والتاني للكيك. مزجناهم كده كويس، اطلع لي سكر بني. طبعا لان السكر البني له فوائد عظيمة. بعد كده هاخد منهم 3/4 كوب سكر كده البني ده، هاخد واحد كده واحطه مع الحليب او زي ما قلنا كريمة الخفق، واقلبهم كويس كده وارفعهم على النار. يبقى كده هعمل الصوص. اول شيء هعمل الصوص اللي هو عبارة عن كوب كريمة او زي ما قلنا كوب حليب، ومعاهم 3/4 كوب سكر بني او زي ما عملنا كده بالطريقة دي، واقلب كويس وارفعهم على النار. هحط رشة ملح كده عليهم. بعد كده قطعة الزبدة، مع التقليب المستمر. بعد ما يتسوى الصوص جيد كده هضعه جانبا، وابتدي في عمل الكيك. اول شيء في الخلاط طبق البلح، تلات ارباع كوب حليب، ومعلقة صغيرة بيكنج صودا، بتساعد على ذوبان البلح بطريقة سريعة. بعد كده في بولة 2 حبة بيض، ومعاهم بقية المكونات التانية اللي هي سكر البني، طبق السكر البني، تلت كوب زيت،
ومعلقة قرفة صغيرة. امزجهم مع بعض. السكر البني، البيض والفانيليا وتلت كوب زيت ومعلقة قرفة صغيرة. خليط البلح خلطته في الخلاط. مع التقليب كده معلقة خشب نقلبهم كويس. بعد كده هيكون عندي 2 كوب دقيق وعليهم معلقة نشا ومعلقة بيكنج باودر. وانزلهم على المزيج كده. واقلب كويس. ممكن طبعا لو انا عندي هيل او حبهان اطحن واحط، وممكن معلقة خل كمان، احط معلقة خل. دي بتساعد على ارتفاع الكيك. بعد كده يكون عندي صينية معفرة بعد ما مزجت الخليط جيدا. انزل كل الخليط كده فيها، واكون شعل الفرن مسبقا على درجة حرارة الاول زي ما قلنا، زي ما هو متعارف عليه. الاول نعملها تشوك 200 لمدة 3 دقايق، بعد كده 180 نص ساعة، وبالشكل ده او حتى تمام السواء هتطلع لي بالنتيجة دي. بعد كده بالشوكة كده اعمل كده اهو بالطريقة دي، ويكون الصوص عندي بارد، والكيك طبعا لسه جاي من الفرن، يبقى الصوص بارد والكيك ساخن. انزل بالصوص اللي انا عملته بعد ما اعمل كده بالشوكة كده بالطريقة دي. كده اشربها بالصوص اللي عندي. ممكن يكون الصوص هو اللي ساخن والكيك بارد، ممكن العكس. اهم شيء يكون واحد فيهم ساخن والتاني بارد. واشربها كده بالطريقة دي. دي بقى كلها عناصر غذائية جميلة، وخصوصا فيها العسل الأسود ده والتمر طبعا أو البلح، ومفيدة جدا. طعم كويس، وغير كده وكده فيها نسبة عالية من الفيتامينات، وطبعا فيها نسبة حديد عالية. طلعت لي بالطريقة دي بالشكل ده، ولا أروع ولا أجمل. وبالهنا والعافية، وأشوفكم فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mustache,